شطور بلال. شو لابس انت؟ شو هودي الثياب؟ شو اسمهم؟ فولكلور. شو اسمه؟ ثياب الفولكلور. شو يعني ثياب الفولكلور يا ياسمين؟ شو يعني؟ هو الثياب اللي كانوا يلبسون، يلبسوهم جدودنا من زمان. طيب شو اسمه هيدا يلي حاطتيه على راسك يا ياسمين؟ طنطور. اسمه طنطور. شو اسمه؟ طنطور. وانت شو حاطط على راسك يا امير؟ طربوش. طربوش. شو اسمه؟ طربوش. وانت شو لابس؟ شروال. ليكو الشروال، هذا شروال كان يلبسه الجدود منذ القدم ويكون واسعا، بيكون واسع. يا سلام، ثياب الفولكلور ما أجملها، كأنه رجل صغير بلال، ويضع قبعة. هذه الثياب كان يرقص بها الناس في الأعراس، يعني بس يكون في عرس كانوا يرقصوا فيها. شو اسمها؟ ثياب الفولكلور. هلا صار اسمها، شو صار اسمها؟ فولكلور. شو اسمها؟ فولكلور. شو اسمها يا عليان؟ فولكلور. شو اسمها؟ شو اسمها يا عليان؟ ما بدك؟ طيب يلا شيلي شيلي الطنطور عن راسك. سنة، شو اسمه هيدا؟ طنطور. شو اسمه؟ طنطور. كانوا يحطوه البنات ويلبسوا الفساتين الواسعة الجميلة. يلا شو اسمه يا أماني؟ طنطور. أحسنتي، ثياب الفولكلور. يلا حمودي، شو حط؟ لا انت بنوت. شو اسمه يا حمودي؟ هيدا اسمه طربوش. شو اسمه؟ طربوش. ما بدك؟ هلا الصبي. أنس، أنس شو اسمه هيدا يا أنس؟ طربوش. دخيله بلال، دخيله شو حلو بلولي، كثير حلو انت طالع بتياب. يا الله. يلا اعطيني يا اماني هلا دور جوري. نعم بدي احط لها لجوري الطنطور. شوفي يا جوري، يا الله شو حلوه جوري، كثير حلوه جوري، مثل الصبايا اللي من زمان كانوا يلبسوا طنطور. لا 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 لا، هيدا للبنات، بحطوه البنات. انت حط الطربوش، امير اعطيه الطربوش لحمودي. حمودي وضع طربوش، شو اسمه؟ طربوش بطل. يلا مايا الشطورة وضعت طنطور، شو اسمه يا مايا؟ طنطور. يلا رزان، رزان شو اسمه؟ طنطور، وهو من ملابس الفولكلور، ملابس الفولكلور. خدوجة شو حطيتي على راسك؟ طنطور. روعة. نعم. روعة، شو اسمه هيدا يا روعة؟ شو اسمه؟ طنطور. شو اسمه؟ طنطور. لا هيدا للبنات. رقية شو اسمه؟ طنطور. خدورة شو حطيت على راسك؟ شو اسمه هيدا؟ طربوش بطل. شو اسمه يا أنس؟ طربوش، وهو من ملابس الفولكلور لأنه أصبح قديما. أبيض، إيه مثلي لابس أبيض، أنت شطور. حمودي شو حطيت على راسك يا حبيبي؟ طربوش بطل. حمودي شو حطيت على راسك؟ طربوش. شو يا علي ما بدنا نحط على راسنا؟ شوي. طيب خلص ما بدنا ما بدنا. يلا اعطيني. نعم. يلا هسه عبودي ما حطه على راسه. يلا شو حاطط على راسك؟ طربوش. شو اسمه؟ عبودي شو حاطط على راسك؟ طربوش. يا الله، هذا اسمه شو اسمه؟ طربوش. سنة، هيدا شو اسمه يا سنة؟ طنطور. هي للبنات اسمه طنطور. حمودي، هيدا اسمه طنطور. روان حطيت الطنطور والطربوش، وبلال لابس ثياب الفولكلور يلي هن الشروال وال هيدي الصدرية اللي بيلبسها من فوق مع القميص الأبيض مع القبعة. يا سلام، دخيله طلع فيني. نعم أبطال. شو اسمهم هودي الثياب يا حبيبي؟ شو اسمهم؟ ثيابه؟ شو اسمهم هودي ثياب؟ فولكلور. شو اسمهم؟ فولكلور. هذا شروال. شو اسمه شروال؟ هذا شروال وصدرية شروال، وهذه قبعة، وهذا ما هذا؟ شو اسمه هيدا؟ طربوش. طربوش. شو اسمه؟ طربوش. طربوش. وهذا؟ هذا طنطور. طربوش وطنطور. شو اسمه يا ياسمين ويا روان ورزان؟ طنطور وطربوش. وهذه ثياب الفولكلور التي كان يرقص بها والآن يرقص بها الشباب والصبايا، وكان يلبسها جدودنا منذ القدم، وهي ثياب مريحة. ليكو شو واسعة ومريحة، ما بتضايق، ما بتوجع، كتير واسعة وبتريح. شفتوا شو كانوا يلبسوا من زمان؟ وكانوا البنات يلبسوا فساتين حلوة كتير وواسعة وكتير كتير حلوة. هودي شو اسمهم؟ يلا عدوا لي، شو اسمهم ثيابه؟ فولكلور. ايه حبيبي؟